وراه هذه مازال ما سموناش. اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه 208 رانا جبناها البارح برك، راهي عندنا، هذه راهي عندنا، وعندنا هذوك راهم هنا ربي يحفظهم ان شاء الله. ذاك نقول لكم على سوال هذا نصور لكم، ذاك نرجعوا لهذه، ما تقلقوش رانا في اليوتيوب، علق في اليوتيوب براحتك. وشني ما داوسوناش برك. وراها يا شيخ، اروح حبيبي. كاينه الزويت هذه تاع خوينا نبداو بها باه نسلكوه، راه رايح راه حاله بعيد. 0 0 7 93 93 يا رابح 14 91 57 91 57. 57. وش فيها موتور هذه؟ L'énergie. هذا فيها محرك énergie. énergie شنو énergie؟ ايه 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 énergie. لا لا سي مش énergie، افتح شوف، افتح شوف énergie هذا. لا لا يجي فيها سؤال الاخر، الاكسبريس ولا تيبدو؟ الاكسبريس. ايه الاكسبريس. لا لا لا، لا هذا اكسبريس، هذا الزين، هذا ال meilleur، هذا الزين، هذا فيه la chaîne حديد ما يموتش كل، هذا ما يكوليش كاع، واللي كولي واحد كيما هذا عرفوه به عليه دعوه عشر، هذا ما يكوليش طول، راه في ال R12 في ال R18 في ال GTN في الاكسبريس. هذا 76، هذا الزين، هذا la chaîne حديد. هات لي رقم الهاتف، هات 0 0 7 96 25 95 70. Essence gaz. اي essence gaz. موتور هزين باط. 96 70. هذا هو. عاودوا لي رحمه على ابوي. 07 96 95 70. العظمة تاعها زينة، والطاوله فيها هذوك التناقير تاع على برا. قال لك حاجة الموتور والباطه زينة. هاي ايه ايه قال لك يشمشم حوايج الموتور، ها هو مولاها قالها. ايه بصح زين، قال لكم نبيع لكم على التنقاص، بصح ما نبيع لكم الموتور هادي ينوض ويمشي واختار به كيما راه هكذا. وين قاص حوايجه ما عليه والو. هاي هذه تاع خوينا هنا عيطوا عليه، كش ما سموك؟ قال لكم مازال ما سمونا، وهذه راه في ال nouveau، راه 4 بولونات فيه. هاي عيطوا عليه ربي يحفظكم ان شاء الله. صح عندنا هذه 208 وعندنا البولو هذيك، ذاك روحوا ليه ما تقلقوش. واللي راك دايرنا في قلبك الله يطلق سراحك ان شاء الله يا ربي. كاين هذه راها ماشية 296,000، هذه راها un deux essence، السبيقه فيها حويجه على برا، سطحه العرس، جدالات، les ailes arrière، العظمة ما فيهاش والو والو بال garantie كاع. فيها واحد تريجريجات برا على حاجة على قليله على برا برك. بيعه تاعها 135 مليون، 135 مليون. Double مفتاح عندها، امورها كاع واضحة. هاي لاباس بها، خريده تاع زوالي اللي مهتم بالامر يجينا، راهو تسيكور فيها double مفتاح صوالح كاع فيه. رقد رقد دقيقة برك، رقد دقيقة. صح عندنا هذه 307 رانا شفناها البارح، هذه عطاونا 77 مليون، هذه عطاونا 77 مليون. شنو؟ عطاونا 77 مليون. هذه 135، هذه 105. خلي دقيقة برك. ايه هذه هي وين طالبين 170 مليون. هذه ايديز جديدة سبيقه ما فيهاش والو، هذه طالبين 170 مليون. في السوق مولاها قال لك عطاو لي 166 وحنا طالبين 170، بصح نساعدوك اللي معول يجي نساعدوه فيه، معليش هو طالب وحنا نقولوا راها essence gaz. هذه راها جديدة، هذه راها ما فيهاش، فيها واحد الخبيه شاهو هنا باين. هاي وتحية الناس بجاية. هاي double مفتاح معاها essence gaz، هذه راها essence gaz، طالبين ربي 170 مليون. هاي وعطاو له 166 في السوق، هذا مولاها يقول احنا ما قلناش صح قبل اللي شريناها عليه. عندنا هذه بولو ثاني فيها باب من هي مسبوق. هاي عادي عادي ذاك نعطيه عندنا حميده، عندنا عادي. ايه عندنا هذه البولو فيها واحد النقرات ها هما هنايا essence gaz، هذه راها essence gaz جديدة، موتور باطا suspension. هذه لا حبك ربي الفراك ما تصرفهاش، الطريق المشي خيرات ربي. ال peinture فيها هذا الباب مسبوق وال فيها ال وباب فقط سبيقه. هذه اللي مهتم بالامر يجي، رانا في عين وسارة ولي جلفه. هذه 170 مليون البيع تاعها، هذه طالبين ربي. هاي صح عندنا هذه هاي وينه 85 مليون، راها essence gaz، هذه راها essence gaz، فيها محرك 406، فيها masque avant سبيقه. اللي مهتم بالامر يجينا. عندنا كليو فراشه 2012 مازوت راها جايتنا، اللي مهتم بالامر يجي مرحبا به. صح عندنا هذه ال R4 25، هذه 35 35 35 35، واللي مهتم بالامر نديروهم جملة ب 25، اللي مهتم بالامر على جهة ب 25، اللي عنده 25 مليون يجي يهز على جهة. هاي عندنا هذه ها هي وينه سكودا الفابيا. طلعناها ب 140 مليون. اللي معول يجي نخلوا له حويجه، فيها باب arrière، لا l'arrière و capot، وفيها raccord من هي. هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة ولاية جلفه، موتور وباطا l'accident بال garantie، خيرة ربي، خاصة compresseur تاع براد. الباب هذا راه فيه هذه ال défaut تاعو، ها هذه هاي وين هذه نتاع هذه التواسي، ها يتسكر لاباس به. l'accident، العرس، السطح، الجدلات من الطابيه تحت، كلش الله يبارك. هذه 65، فيها ال سبيقه فقط، فيها ال deuxième يطيح. اللي مهتم بالامر يجينا، سيارة الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. اللي مهتم بالامر يجينا، رانا في عين وسارة ولاية جلفه. هذا الخريدات اللي عندنا، اللي مهتم يعيط لنا والسلام عليكم.